تكة لحم على الطريقة الأفغانية، حقيقة تخبل واللحم صار بخته. التمن حسوي فيديو وحده حتى ما أطول الفيديو عليكم. للتتبيلة خليت بصل، ثوم، كيوي يسوي لكم اللحم كلش طري وما يأثر على الطعم نهائيا. خلطتكم ست البيت. لحم غنم قطعته بهذا الحجم وشلت منه الدهن الزايد، عصرت عليه ليمون ودرت له الخلطة اللي محضرتها. بعدين ضفت لبن، بهارات أفغانية كتبت لكم محتوياتها جوا الفيديو. خليت شوية كمون، كركم، بابريكا وفلفل أحمر وملح. خلطتهم، غطيتها للخبطة وخليتها ليلة كاملة بالثلاجة. ثاني يوم خلينا التكة بالشياش وشويناها، كل وجه من 7 إلى 10 دقايق، وغطيناها أثناء الشوي. بالتقليب درنا باقي التتبيلة للتكة وبس، بالعافية.